العتاب من المحبة ولا بيقطع عروق المحبة؟ هو ده اللي احنا عايزين نعرفه. في ناس تقولك العتاب من المحبة، اما بكون بحبك فبعاتبك، جميل، بس العتاب اللطيف، العتاب الخفيف، مش العتاب على كل حاجة، مش اللي كل حاجة لازم اقول 100 مبرر و100 عذر وكل مرة يبقى فيها عتاب وفيها نكد وفيها زعل. ولا العتاب بيقطع اصول المحبة او يعني المحبة. انا من وجهة نظري ان العتاب بيبقى عتاب لطيف، عتاب مش كل موقف لازم يبقى فيه عتاب، مش كل موقف لازم يبقى فيه وقفة، مش كل موقف لازم اقعد اجيب مبررات واجيب حاجات كتيرة جدا واعذار، ولازم اقدم حاجات كتيرة قوي عشان اللي قدامي يتقبل مني عذر عن حاجة مثلا انا من وجهة نظره قصرت فيها، او انا عملتها بشكل مختلف عن اللي هو متوقعه مني. فكتر العتاب انا من وجهة نظري، كتر العتاب عمال على بطال لا بيقطع عروق المحبة. ليه؟ لان الواحد بيجي له وقت خلاص انا دلوقتي متقبلة ان انا مثلا اعتذر لك بشكل لطيف عن موقف معين، او افهمك مثلا حاجة ممكن تكون مثلا ما خدتش بالك منها او فهمتها غلط، او ابرر موقف معين. فده حاجة لطيفة مرة، لكن لما يبقى كل مرة لازم نقعد نعاتب ولازم نقعد نقدم اعتذارات ولازم نقعد نقدم مبررات، من وجهة نظري البسيطة لا، ده بيقطع عروق المحبة او بيقطع الوصال ما بين الاتنين. لان الواحد بيجيله وقت خلاص انا مش قادر اتعاتب، مش قادر اقعد اقول كل مرة مبررات. ممكن البني ادم بيكون في لحظة مش قادر يتكلم، مش قادر يفضفض، مش قادر يحكي، حابب العزلة شوية أو حابب السكوت شوية، أو ممكن يكون في وقت هو غصب عنه عنده انشغالاته، عنده حياته، عنده حاجات كتيرة قوي، هو مش قادر يدخل مثلا حد في كل انشغالاته الحياتية. فبالتالي ممكن يختفي ثواني، ممكن يختفي ساعات. لكن مادام ما اختفاش يوم، مادام ما اهملش يوم كامل، يبقى ده مش اهمال، ده مش لازم اجيب مبرر. انا البني ادم في علاقته ما بيمشيش بالساعه والثانيه، الثانيه دي كنت بتعملي فيها ايه والثانيه دي كنت بتعملي فيها ايه، وريبورت كامل عن الحياه بشكل مفصل دقيق قوي قوي قوي. الحياه لما بيكون فيها تفاصيل بدقه قوي صدقوني بتخنق الشخصيه. وكلامي للست وللراجل، يعني لما يكون اتنين في علاقة، سواء هما زوجين سواء هما خاطبين، بلاش تدققوا قوي قوي قوي. بلاش انت هي يعني عايز تقرير مفصل من ساعة ما هي صحيت من النوم لحد ما انت كلمتها هي كانت بتعمل ايه، انت عملتي ايه من ساعة ما صحيتي لحد ما نمتي. في بعضنا بيعتقد ان ده اهتمام، والله ده مهتم بيا قوي، عايز يعرف تفاصيل حياتي من ساعة ما بصحى لحد ما بنام. تمام، جميل، الاهتمام حلو قوي، بس الاهتمام الطبيعي اللي هو صباح الخير، اخبارك ايه، عملتي ايه لما صحيتي من النوم، طب يومك مشي ازاي. لكن مش لازم بالثانيه. طب لو انا اتصلت وانتي اتاخرتي في الرد مثلا، وقلت ان انت فينك وحشتيني، اه والله غصب عني مثلا اليوم كان فيه شويه انشغالات، حبت تقول بالتفصيل اديها الفرصه. طب ما حبتش تقول بالتفصيل، خلاص هي اعتذرت لك انها كانت مشغوله في حاجات مثلا، مش معناها ان الحاجات دي هي اهم منك، لا، بس معناها ان انشغالات في حياتها اليوميه او في حياتها الاسريه. لو هي زوجتك هتبقى انت عارف هي مشغوله في ايه مثلا، بتصحى من النوم وانت في الشغل، او هي بتعمل ايه في يومها ماشي ازاي دنيتها، لو في اولاد. لكن مش لازم كل حاجه بالتفصيل الممل، مش لازم كل حاجه بالساعه والثانيه والدقيقه. والست كمان بلاش تكوني خنيقه قوي، يعني بلاش كده جوزك او خطيبك وهو بره، قولي بقى من ساعه ما صحيت بابا عملت ايه، رحت فين، طب كلمت مين، طب قلت ايه، طب مش كده يا جماعة، مش كده. لازم ندي لبعض مساحة من الحرية. الحرية دي سواء أنا في بيت أهلي لسه مخطوبة، يبقى أنا ليا حريتي إن أنا في بيتي ممكن يبقى ليا بابا ماما إخواتي، توضيب البيت، أكل شرب، ليا صديقاتي، أو ليا دراستي لو أنا بدرس، أو ليا شغلي لو أنا بشتغل. في مساحة عندي خاصة شوية، مش لازم كل حاجة أدخل حد فيها وأقول له اطلع على كل حياتي. لكن لو احنا زوجين، زوجين من حقنا ان احنا نعرف عن بعضينا، بس ما تنطلوش كل شويه في التليفون انت بتعمل ايه، طب افتح لي الكاميرا كده وريني بتعمل ايه، طب هو انت فين، طب بتكلم مين، طب لا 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 وانت بتكلمني على فكره انا سمعت صوت ستات، هي الستات دي معاك؟
بلاش الخنقه دي، بلاش الخنقه دي. لو انت واثقه في نفسك، واثقه في الزوج اللي انت اخترتيه، مش هتقعدي كل شويه تقولي له انت فين وبتعمل ايه وافتح كام ووريني وسمعني. لا لا لا، الدنيا بسيطه قوي قوي قوي، والعلاقات لما بتكون بسيطه على فكره بتريح. لكن لما العلاقات بتكون معقده قوي وفيها يعني تفاصيل كتيرة قوي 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 في العلاقة، صدقوني بتخنق الاتنين. حد بيزعل، حد بيتضايق من كتر اللي هو لازم يقدم تقرير يومي مفصل بكل ثانية وبكل خطوة. صدقوني بتخنق الاتنين قوي قوي. ولو في الأول بنعتبر إنها اهتمام فبنكون سعداء، بنيجي بعد كده بنشوف إن دي خنقة. كل حاجة لما بتكون في الوسط بتبقى لطيفة جدا. الاهتمام بشكل وسطي حلو، الاهتمام بشكل مش خانق حلو، لكن الخنقة من الغيرة الزيادة، من الاهتمامات الزيادة عن اللازم، من التفاصيل الزيادة عن اللازم. فصدقوني كل حاجة بالمعقول بتبقى حلوة، وربنا يصلح حالنا.